Hi، كيفكن؟ بتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم جايبه قراءة شهرية لبرج الحوت، رح احاول احكي فيها عن الاحوال العاطفية والعامة لك وللشريك. رح اتحدث كذلك حتى فيها عن كثير امور تتعلق بالعزاب، وهذه القراءة تنطبق على البرج الشمسي قمري طالع، وفي امكانية ان تكون قراءة عكسية. Okay، بالنسبة لك يا برج الحوت، عم شوفك تتحدث مع أحد من الإنترنت، عم شوفك كذلك ممكن هذا الإنسان يجلب لك سعادة كتير كبيرة بهذه الفترة. عم شوفك كتير سعيد، وحتى انه انت ابتعدت عن كل الاشياء اللي عم تخلي لك او عم تجعلك يا برج الحوت غير سعيد. Okay، عم شوفك كتير سعيد بالوقت الحالي، وفي يعني كأنه هذا الانسان عم يجلب لك سعادة كتير حارمة. بالنسبة للشريك، عم شوفه شخص ممكن يكون برج من الابراج المائية او من برج الثور، الجوزاء كذلك. عم شوفوا هذه الشخصية شخصية رومانسية جدا، وشخصية حالمة، وممكن حدا كتير حالم جدا، يعني عم يكون شخصية بتروح لأبعد الأماكن. Okay، عم شوفوا لهذا الإنسان شخصية كذلك متقلبة المزاج، متقلبة الفكر، شخصية عامة الأبراج المائية أو الأبراج اللي هي روحانية كتير كبيرة بتكون متقلبة، ما بتكون ثابتة على mood واحد. بالنسبة لمشاعرك تجاه هذا الإنسان، عم شوفك سعيد جدا. Okay، في سعادة، بس عم شوفك كأنه هذه العلاقة أنستك المشاق اللي كانت بالماضي، وعم تجيب لك سعادة أكثر، وكأنه عم توازن حياتك أكثر. بالنسبة للشريك كذلك، عم شوف على انه هذا الانسان بيبعث لك يعني تقريبا الطاقة فيها نوع من الاوقات عم تضحكوا مع بعض وبكون فيها مشاكل، اوقات عم تكون الاوضاع ثابتة، بس عامة انتم من الشخصيات، وعامة عم شوفها الشخصية اللي هي بتتجاكروا بشيء وعم تتصالحوا يعني بسرعة، يعني عم شوف هيك العلاقة. عم شوفوا لهذا الانسان كذلك بحب انه يكون معك، وعنده رغبة انه يكون معك ويستمر معك كذلك. بالوقت الحالي انت عم شوفك متجاكر معه ومبتعد جدا. Okay، في مشاعر كتير قوية وعم يجلب لك سعادة وعم يجلب لك هذه الطاقة الحلوة، بس بالوقت الحالي ما عم تحكي معه ابدا، بس عم تحبه لهذا الانسان، مبتعد عنه بتحبه. يعني في علاقة عاطفية هون طفولية أكثر. عامة الإنسان لما بيحب بيصير طفولي أكثر، بيصير يعمل أشياء طفولية، بيزعل من أشياء بسيطة، يفرح من لأشياء بسيطة. وعامة برج الحوت برج رومانسي حساس طفولي هيك، يعني إذا حب هو بحب مثل الأطفال. ممكن هيك أنا عم شوفك يا برج الحوت. عم شوف شوي لأنه أنت تحبه لهذا الإنسان، بس ممكن حاليا مبتعد عنه. ايه، عم شوفك مبتعد كذلك، حتى هو يؤرقه ابتعادك عنه، بس هذا الإنسان يريدك، بالرغم من أنه رح يعمل خطوة. إذا أنتم مبتعدين رح يعمل خطوة لإصلاح أمور بينك وبينه. عم شوف أنا أنه مستقبل العلاقة جيد جدا، في happiness وفي فرح وفي كل شيء، طاقة جيدة لإنجاح هذه العلاقة. عم شوف على أنه ممكن هو إذا كان يريد الزواج منك، فهذا الإنسان ممكن يكون أجمل أب، وكمان يعني رجل محب. هيدا بالنسبة للرجال. عم شوف على أنه يعني بيقول لك أنه ال conclusion أو القريب أنه تكون هذه العلاقة تصل إلى مرحلة متقدمة، okay، أو يكون نتاج لهذه العلاقة، يا تتطور وتصيروا بعلاقة زواج، شيء مثلا يتعلق بالزواج، أو تصير شيء لازم تحصلوا على نتيجة. يا تبتعدوا عن بعض يصير في علاقة زواج. وكمان هون بيقول لك family، يعني تقريبا انه رح تكونوا أسرة مع بعض. okay، عم شوف كذلك يا برج الحوت، لانه انت شخصيتك جذابة بشكل غير طبيعي للشريك الآخر، عم تجذبه بشكل مش طبيعي أبدا. ممكن أنت تتعامل كما قلت مع هذه الأبراج، أو تتعامل مع أبراج مائية بامتياز، هوائية ونارية. عم شوف أبراج الحوت وخاصة العزاب، عم شوفهم يرغبون كتير بعلاقة استقرار، يحبوا فيها وينحبوا، يعيشوا الحب من قلبهم. عم شوفهم كأنه في عندهم كمية مشاعر كتير كبيرة بس عم يخفوها عن الناس، كأنه عم يظهروا شيء ليس منهم. يعني بدهم انه يكونوا بعلاقة، بس علاقة جدية، علاقة توصلهم لمراحل كتير كبيرة. okay، كان صار لهم هذه السنوات الأخيرة أو الأشهر السابقة عم يتعرضوا أو عم يتعرفوا على ناس خائنين، ناس مش بنفس الثقة الذي يعطوها للناس الآخرين. okay، عم شوفهم أكتر منزويين لحالهم، بس شايلين كتير مشاعر بدهم يعيشوها مع شخص آخر. okay، ما عم شوف صراحة في شخص، ممكن في تواصلات على الانترنت، في حكي، في كلام، بس ما عم شوف في شخص جدي يأتي إلى برج الحوت ليتواصل معه. okay، بالنسبة عامة للحياة العامة يا برج الحوت، عم شوف في حدا رح تلتقي معه، ممكن يجي للبيت، عم شوف في سعادة رح تأتي، ممكن حتى للبعض يكون في زواج. عم شوف كذلك الأوضاع المالية ليست بالجيدة، وعم شوفك ممكن البعض فيكم ممكن يغير بيت أو يعمل إصلاحات بالبيت كذلك. عم شوف كذلك حتى في رغبة كتير كبيرة للزواج ولا الوضع العاطفي. عم شوف الطاقة تؤول إلى الوضع العاطفي كتير. عم شوفك تقريبا حابب إنه تكون بعلاقة، بس عم شوفك موتر، كأنه خايف، خايف من المستقبل، خايف من الأشياء التي ستحصل بالمستقبل. بس عم شوفك تريد الحب، تريد الزواج، تريد الاستقرار العاطفي، كأنه عندك احتياجات كتير كبيرة بهذا الشهر لكل ما يتعلق بالوضع العاطفي. عم شوفك كذلك على أنه تطلب الله كل يوم وكل ليلة لتحقيق متمنياتك، بس إن شاء الله راح تكون خير بإذن الله. عم شوفك كذلك حاسم قرار، إلى البعض منكم عم شوفهم يتخذون قرار تجاه علاقة حب، على أنه أنت ممكن قدام فرصتين، عندك فرصتين بالحياة، يا إما بالعلاقات يا إما بالعمل، يا إما وأنت حائر. okay، أو أخذت قرارك حاليا، عم شوف في أخذ قرار أو حسم بهذا الموضوع، كان أنه عندك فكرتين أو عندك two option بالحياة، قرارين بالحياة أو فرصتين بالحياة، وأخذت قرارك حاليا. عم شوف كأنه الأمور صارت أوضح، وصار في نوع من الوضوح بالعلاقة أو وضوح بالعمل أو وضوح، كل واحد وعلى حسب. okay، في two option بحياتك واخترت واحد منهم، حسمت. okay، في حسم. عم شوف على أنه الشريك شخص عنده مركز عالي، مركز بالشغل جدا عالي، ممكن حتى الوضع الاجتماعي أو الوضع العائلي الأسري تبعه كتير، بعائلة راقية، بعائلة عندها اسم. عم شوف كذلك على أنه هالإنسان عم تشوفه كأنه ملك حب، إنسان عنده كلامه معسول، بيعرف كيف يحكي، خاصة بالكلام بيعرف كيف يجذب الشريك، بيعرف كيف يغوي الشخص الآخر. عنده هالتكنيك بحياته وبيعرف يعني كلامه معسول هالإنسان. okay، عم نشوف كذلك على إنه هالإنسان ممكن الشيء اللي عم تحبه فيه إنه يعني ممكن عم يجاهر بحبك أمام الملأ، وعم يعني كأنه ممكن سبب الخصام، وهيدا ما عم يظهر لي حاليا لأنه عم شوف في نوع من الخصام أو في نوع من الحيرة عم تحصل لك حاليا، إنه هالإنسان بالرغم من كلامه المعسول وإنه بيقول كتير أشياء، ما في قرار أو ما في يعني خطوة للمستقبل، لخطوة للزواج، خطوة لشيء جميل يكون قارب العلاقة. لأنه عم شوف هالإنسان كأنه كان أنت عم تحس إنه عم يبيع لك أشياء مش حقيقية. okay، وهيدا نوع من الخصام أو عندك نوع من الحيرة أو ال confusion عندك داخليا، ما عارف، مش شايف هل هالعلاقة صالحة لإلك أو هالإنسان عم يكذب لي، لأنه يكذب علي. okay، لأنه عم شوف هالإنسان بيحكي كلام حلو بس الحقيقة أو شيء بالواقع ما عم تلمسه، ما عم تلمس، لأنه هالإنسان يريد تقدم لخطوة للأمام. هيدا يعني عامل لك حيرة من أمرك، ممكن هيدا ممكن تكون أنت سارحته بالموضوع وتزاعلته، ممكن حكيته بهالموضوع، وممكن جدا وارد أنه هيدا خالق لك نوع من الإشكاليات بفكرك ومو قادر تواجه الشريك. هيدي ال two option كمان صالحة لإلكم. okay، عم نشوف كذلك على انه هو ممكن حاليا عنده كتير اشياء يوازنها بالحياة. okay، عنده هالانسان كتير اشياء يسعى اليها، في نوع من كأنه بيحاول يوازن بين عمله وبينك انت، وكتير اشياء، في كتير option بالحياة عنده. ممكن عنده كتير هوايات. هالانسان بحب السفر، بحب الاكتشاف، وكمان عنده كتير اشياء بحب بده، يعني عنده حيرة من امره كذلك، لانه عم شوفه بيهتم هالشخص فيك وعم يهتم لعمله، عنده confusion كمان، عنده نوع من الحيرة كذلك على انه اي طريق يتبع. okay، ممكن الانسان ما عم تحب فيه لانه منه صريح معك، ما بيعطيك ما بيعطيك الحقيقي، كانه عم تشوف انه شخص يماطل، في نوع من الضبابية حتى بالعلاقة، ما عم تشوف الصورة الواضحة أكثر، عم تشوف الإنسان جميل وعم يحكيك بنوع من الجمال وما عم يأذيك، بس ما عم شوف شيء واقع، ما عم شوف تطبيق لهالكلام الحلو بالحياة. okay، ممكن حتى إيجابيا عم شوفك إنسان عم تحسه عنده كتير، يعني عنده كل السبل ليكون ناجح، إنسان ممكن وضعه العملي جيد، وضعه المالي جيد، أو يسعى إلى تحسين وضعه المالي والمادي، عنده كتير أشياء، أنت عم تشوفها فيه كتير أشياء إيجابية بشخصيته، حتى ب يعني كتير أشياء إيجابية فيه. okay، أما هو ما عم يحب فيك هالنوع، يعني أنت بدك دائما الاستقرار، دائما، يعني هالموضوع الاستقرار كتير حاسم فيه، أما يعني ما بحس فيك إنه جعلت العلاقة فيها نوع من المتعة، بحس إنه العلاقة تسير إلى منحى الاستقرار والمنحى العلاقة الروتينية أكثر. okay، بده هو شوي ياخد وقت ليستمتع، تكونوا مع بعض، تهتموا لبعضكم، هيك بده هو. ما بحب فيك هالطريقة، وكذلك بحب فيك انه انت انسان عندك شجاعة وعندك مقدم بالحياة، عندك تفاؤل دائما بأن الغد سيكون أفضل، وهيدا الشي بحبه فيك. عم شوف انه الانسان يعني نيتك انت بظل ببين انه في نوع من النية للزواج، نوع من بدك انت تأسس يعني ترسم العلاقة ويعني تكون يعني مع هالإنسان بالزواج. أما هو في نوع من الضبابية بفكره، هالإنسان عم يحبك وعم عم عم ينوي معك كتير أشياء، بس حتى الوضع المادي حاليا ما عم شوفه عم يسمح له، لأنه ال Five of Pentacles حتى ما ممكن يكون عنده الوضع المادي ليس بجيد، لهيك ما عم يفكر بالاستقلال. بس هالإنسان عم يفكر انه انت الشخص المناسب بحياته، في نوع من الحب، وحتى انت يعني تتوافق معه روحيا. okay، في توافق روحي كبير بينك وبينه. حاليا اذا يعني نشوف هل يعني الخطوة القادمة في نوع من الضبابية أكثر، بس رح توضح مع الوقت. يعني هالعلاقة يعني رح عم شوف فيها وضوح أكثر بالمستقبل. بس حاليا عم شوف في نوع من الضبابية، خاصة لإله هو ما عم يشوف الطريق الحقيقية أو الطريق اللي هي أنسب لإله. okay، عم يحسك إنه أنت الشخص المناسب، بينوي معك أشياء جميلة، بس حاليا فكرة الزواج والاستقرار ما عنده بباله، لأنه عنده أفكار كتير وعنده عمل، عنده الموضوع العملي كتير شاغل باله، بيأسس حاله أكثر حاليا، لهيك ما عم يفكر بالزواج أو بالاستقرار بهذا الموضوع. okay، بس أنت شخص يعني بيشوفه على أنه أجمل إنسان ممكن يتمناه. okay، هذا اللي عم يطلع لك يا أصحاب القراءة الثانية، أصحاب الحجر الأزرق. رح نشوف نصائح لإلك. بقول لك الورق على انه انت بامان، لانه في حماية لإلك ولا طاقتك، وحتى لحبك ولبيتك. okay، يعني انه هالعلاقة رح تضل محمية، ورح تضل كأنه الله يحميها، بالرغم من أنه عم تشوف كأنه العلاقة لا تؤول إلى شيء من الإيجابية، بس رح تضل هالعلاقة. عم شوف في أنه رح تضلوا بهذه الطريقة. أنا ما عم شوف في خصام أو ابتعاد جسدي كبير، بس عم شوف كأنه في نوع من الحيرة بينك وبينه. okay، بيقول لك انه هال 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 situation او هالمرحله اللي عم تمروا فيها انت والشريك ممكن يعني هي اللي رح تجعل هيدي العلاقه متينه، يعني قويه. يعني كانه في بس لازم يعني تضلوا مع بعض. وعم شوف انه هالعلاقه رح تضل بالرغم من كل هالشي اللي حاصل حاليا، عم شوفها رح تضل ورح تستمر، بس لازم تتحمل هالاعباء اللي هلا بالعلاقه. كذلك عم ينصحك الورقه لانه اذا بدك تنقي طاقتك، الطاقة السلبية اللي حاليا عم تشعر فيها وأوقات عم تحس حالك لست بالجيد، ممكن انه تروح على مكان فيه ماء، شلالات، بحر، ممكن تغتسل بالماء، يعني أن تلامس الماء لأنه الماء كذلك بيشيل الطاقة السلبية. أو علاقة عمل، حتى العمل ممكن يطلعوا من هذا العمل، يقدموا استقالتهم أو يغيروا عمل جديد. okay، رح يلاقوا عمل جديد. بس عامة انتبه للأيادي، انتبه كذلك لخسارة الأموال، عم شوفك أكثر عم تبذر مالك، حتى عم شوف ما عم شوف في أموال مقبلة، عم شوف أنه عم تحط مال أو عم تصرف مال أكثر، ما عم تجني مال بهذا الشهر. بس انتبه للخسارة المادية، انتبه لصحتك، لأعينك، للنوم كذلك. حاول تشرب مي كتير. عم شوف كذلك انتبه لأيديك، انتبه من انه يكون في جرح، لأنه عم شوفك كأنه بالمطبخ ممكن تجرح إيدك. انتبه لهذه الأشياء. okay، هيدا كل شيء بالنسبة ل.